أهلاً بكم في قناتي وموقعي جبال للجميع. اليوم لدي خيمة جديدة لأعرضها عليكم. هذه خيمة سنوبي كوميونيتي دوم S حرف S في الاسم يشير إلى أنها أصغر خيمة في سلسلة كوميونيتي دوم، وهي خيمة بنمط القبة الممتدة. هي الآن داخل حقيبة الحمل، لذا من السهل إخباركم بحجمها وهي مضغوطة. يبلغ طولها حوالي 50 سم وقطرها 20 سم. الخيمة ثقيلة نوعاً ما، تزن قرابة 5 كجم للعلم فقط، لذا فهي ليست مخصصة للحمل في حقيبة الظهر، لكن حجمها يسمح بنقلها على دراجة هوائية أو نارية، وبالطبع يمكنك استخدامها للتخييم بالسيارة. لقد جئت إلى هنا في رحلة على دراجة الهوائية، لذا كنت أنقلها معي على الدراجة. هذا الفيديو جزء من مراجعة الأولية واختباري لها قبل أن آخذها إلى الجبال. سأريكم الآن كيفية نصبها. سترون بعض الخطوات وأيضا أهم مميزات هذه الخيمة. لقد جهزت الأعمدة. هناك 4 أعمدة، وهي متصلة بحبال مرنة كما ترون، كما أنها مرمزة بالألوان. هذان العمودان البرتقاليان بقطر 9.3 ملم، وهما العمودان الرئيسيان اللذان يدعمان الخيمة. اللون الأخضر مخصص للخيمة الداخلية، والرمادي مخصص للدهليز. هذه أعمدة ألمنيوم ممتازة، وسترون الآن كيف أركبها في الخيمة. من الأفضل البدء بالعمودين البرتقاليين، وسأقوم بتمريرهما عبر الأكمام. وسأضيف أيضاً العمود الأخضر. لدينا نظام الدبوس والحلقة هنا. التثبيت سهل، لذا عندما أنتقل إلى الجانب المقابل لن يقفز العمود للخارج، سيبقى في مكانه. إذن، الخيمة الداخلية جاهزة عملياً. كما ترون، هناك أكمام على السقف ومشابك على الجوانب. لا يوجد شيء يحتاج للتخمين، كل شيء مرمز بالألوان. 3 أعمدة، وكما ترون، هناك عدة نقاط تقاطع، لذا تتقاطع الأعمدة مع بعضها والهيكل مستقر للغاية. الخيمة قائمة بذاتها بالكامل بدون الغطاء الخارجي، لذا يمكنني تدويرها. هل ترون؟ وأنا أستخدم هذه الميزة لأريكم الباب في الجانب المقابل، حيث يوجد وصول آخر لبابين. ودهليزان مختلفان تماماً. قبل أن أضيف الغطاء الخارجي، سأريكم بعض مميزات هذه الخيمة. هناك بابان وهما مزدوجا الطبقات. لقد قمت بفتح السحاب للغطاء.
كما ترى، يوجد هذا اللوح المزود بسحاب، وأيضا شبكة بسحاب، والأمر نفسه في الجانب الآخر حيث يوجد الباب الآخر. كما ترى، هذا الجزء شبكي الآن، ولكن يوجد أيضا لوح بسحاب، وبداخله جيبان صغيران على الجانبين، وزوج من الحلقات هناك لتتمكن من وضع حبل وتعليق بعض الأغراض. بالنسبة لتهوية الخيمة الداخلية، لديك هذان البابان الضخمان، ويمكنك إبقاؤهما على وضع الشبكة طوال الوقت إلا إذا كنت تشعر بالبرد عندما يكون الغطاء الخارجي مثبتاً، فهما محميان تماماً من المطر. وهنا يوجد فتحة تهوية في السقف. آمل أن تتمكن من رؤيتها. هل ترى الخارج الآن؟ هذه هي فتحة التهوية التي يمكنك فتحها عند الحاجة. بخلاف ذلك، كل شيء مصنوع من التافتة، وعندما تضع الغطاء الخارجي، فهي خيمة مزدوجة الطبقات بالمعنى الحقيقي للكلمة. الأبعاد الداخلية للعرض هي 150 سم كما قلت، لكن الطول 210 وليس 220 كما هو مكتوب. لذا، المساحة حوالي 3 أمتار مربعة. كما ترى، العرض يسمح بوضع بساط نوم عريضين جدا على الأرض. إنها خيمة حقيقية تتسع لشخصين، وسترى أيضا مقدار المساحة التي توفرها في الردهتين. يتم تثبيت الغطاء الخارجي عبر مشابك، سترى أنها مرمزة بالألوان أيضاً. هنا اللون أخضر لأن هذا هو العمود الأخضر. والآن أضيف العمود المتبقي الذي يمر عبر هذا الغمد. وهو سيدعم الردهة. عند وضع الغطاء الخارجي، بالطبع لن تكون الخيمة قائمة بذاتها لأن هذا الجزء يجب تثبيته بالأوتاد ليكون عملياً. إذن، هذه هي الخيمة بعد تركيب الغطاء الخارجي. لم أقم بتركيب حبال التثبيت لأنني لن أبقى هنا الليلة. سأعود على الأرجح غداً أو بعد غد لأننا نتوقع الكثير من المطر، وحينها سأضع هذه الخيمة تحت الاختبار. أنا هنا الآن فقط لأريكم إياها ولألتقط بعض الصور. آمل أن تتمكن الآن من رؤية أن الردهة من هذه الزاوية هي في الواقع غير متماثلة. بابان وهي بزاوية بالنسبة للخيمة.
سترى أن هذا الباب هنا بزاوية معينة، وينعكس هذا في الشريط الذي تراه على الأرض. هذا الباب الضخم هنا يسمح بعمل مظلة. توجد ثقوب هنا يمكنك رؤيتها. لذا يمكنني استخدام عصي المشي الخاصة بي لإنشاء مظلة، ويمكن لف الباب الموجود على هذا الجانب من الردهة الرئيسية إلى الجانب. كما ترى إنها منخفضة جدا، لذا ربما لن أستخدمها أبدا. سأستخدم هذا الباب الرئيسي. إنه مرتفع بما يكفي ويوجد في الجانب الخلفي. دهليز أصغر بكثير، لكنه لا يزال دهليزا بسحاب مركزي. لقد قمت بطي أحد الغطائين إلى الجانب لترى الآن أن هذه مساحة للأحذية مثلا أو لبعض المعدات الأخرى. لا أعتقد أنني سأستخدمه لأي شيء آخر، لذا سيظل هذا الباب مغلقا دائما. إذن ألقي نظرة. هذه هي الخيمة مجددا بدون حبال التثبيت التي يفترض بك ربطها هنا. هنا هي. توفر حبال تثبيت من نوع متشعب، لذا فهي حبلان إلى الجانب، والأمر نفسه هنا، والأخرى قياسية. إذن هناك 6 نقاط لتثبيت الخيمة بالأرض. وهنا توجد فتحة التهوية. تذكر ما قلته لك بشأن فتحة تهوية الخيمة الداخلية. الآن إنها متطابقة مع هذه الفتحة الموجودة في الغطاء الخارجي. إذن كل شيء في مكانه هنا. لا توجد فتحات تهوية أرضية رسمية، لكنك لا تحتاج إليها مع هذه الأبواب الضخمة، حيث يمكنك إبقاؤها مفتوحة باستخدام الشبكة فقط، وهي محمية بالكامل تحت الغطاء الخارجي. حسناً، قبل أن أحزم الخيمة، سأخبرك عن القماش. قماش التافت المستخدم لمظلة الخيمة الداخلية هو 68 دي. إذن هذا قوي جدا بالنسبة لخيمة داخلية، وقد رأيت أن هذا كله تافتنا عمليا. الأرضية على طراز حوض الاستحمام وقيمتها 210 دي. إذا كانت هذه الأرقام لا تعني لك شيئا، مثلا إذا كان لديك أي حقيبة ظهر حديثة مثل ديوتر فيوتورا أو ماموت ليثيوم، هذه هي حقائبي، وكذلك ديوتر إيركونتاكت كور أو أوسبري أتموس IGLT. كل هذه الحقائب تستخدم نسيجاً أساسياً بقوة 210 دي. إذن هذه هي نفس قيمة دي التي لديك هنا في الأرضية، لكن يمكنني أن أخبرك أن هذا يبدو أقوى. حدسي يقول إن هذا بسبب الطلاء. يتحدثون عن طلاء التفلون والبولي يوريثين المستخدم للأرضية وللغطاء الخارجي. الغطاء الخارجي الذي قمت بطيه وحزمه بالفعل هو 70 دي. وهذه مادة قوية جدا. تصنيف مقاومة الماء مع سينوبيك هو دائما القيمة الدنيا التي يقدمونها. لذا بالنسبة لهذه الخيمة، القيمة الدنيا هي 1800 للأرضية وأيضا للغطاء الخارجي، لكن يمكنني أن أؤكد لك أنه أكثر من ذلك بكثير. مجددا، هم يعطونها كقيمة دنيا. لدي خيمة أخرى من هذه العلامة التجارية ألفا سونوبيك ألفا بريز، وفي إحدى المرات في جبال الأليبي بقيت 11 ساعة تحت المطر دون أن تتسرب قطرة واحدة للداخل. شيء مشابه لهذا موجود هنا. إذن هذه مواد رائعة. هذه الخيمة مزدوجة الطبقات بحق، ولا شك أنه يمكنك استخدامها على مدار العام تقريبا في كل فصل وفي أي ظروف جوية. شكلها الانسيابي ممتاز، خاصة عند تركيب الغطاء الخارجي. لذا ليس لدي شك في أنها تستطيع تحمل ضغط الرياح القوي والأمطار أيضا.
سأضعها قيد الاختبار ربما غدا. نتوقع بعض العواصف وسأتي إلى نفس هذا المكان وسأقضي الليلة هنا في الخيمة. وإن لم يحدث، فسأنتظر ليوم آخر. وبعد ذلك، لنقل في بداية شهر يوليو، آمل أن أكون في الجبال وأختبرها بشكل جيد هناك. سأستخدمها بالطبع للتخييم بالسيارة. إذن، أعتقد أن هذا كل شيء في الوقت الحالي.